شددوا أحزمتكم، أحموا شباككم، حصنوا مرماكم، استيقظت. عشاق برشلونة، ما حدا فيكم جاهز لهاي الخبرية أبدا، ما حدا فيكم جاهز للصدمة اللي راح تسمعوها اليوم. ليونيل ميسي في برشلونة، ميسي في برشلونة قريبا بعد أيام قليلة. ليونيل ميسي راح يكون متواجد مع نادي برشلونة. قسما بالله صدمة. ليونيل ميسي تلقى دعوة رسمية من لابورتا، لابورتا رئيس نادي برشلونة شخصيا أرسل رسالة ليونيل ميسي ليكون متواجد بحفل تأسيس نادي برشلونة 125. وليونيل ميسي على السريع بدون أي نوع من أنواع التفكير وافق على الانضمام إلى نادي برشلونة في حفل تأسيس النادي 125. ليونيل ميسي راح يرجع لبرشلونة. ميسي يمكن.